أيها الناس قولوا الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. قولوا وارتاحوا، آمنوا وارتاح قلوبكم، أجسامكم قلوبكم، ولكم الجنة في الآخرة إلى الأبد سرمدي حياة. ثم الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، علم الناس ما ينفعهم وشوقهم تشويقا شوقهم إلى حياة طيبة. رسول صلوات الله وسلامه عليه يا سيدنا والآخرين. أيها الإنسان، أنتم في منتهى خلق الله اللي خلقهم وشربهم. قمة. أنتم الله جل وعلا شرفكم بشرف ما أعطى لأحد. أيها العلماء الكرام، أيها الناس اللي عارفين شيء من القرآن العظيم، قال الله سبحانه وتعالى: وكفايتنا هذه الآية الكريمة. حق سبحانه وتعالى يقول جل من قائل: ولقد كرمنا بني آدم. تفهموا ما تفهموا؟ اللي ما يفهم درجته ساقط من درجة الإنسانية. قال عظيم الشان الله سبحانه وتعالى تعظيما لبني آدم: ولقد كرمنا بني آدم. تكريم إلهي. إنسان مكرمين بين كل المخلوقات الموجودة. لبس التكريم لباس التكريم اللي لا يمكن لأحد أن يلبس الثاني إلا رب العزة. هو لبسكم لباس الكرامة، تكريم إلهي. الله. لما تعلمون الناس أيها المسلمون؟ أخاطب الأمراء بالأخص، حيث أنهم حاكمين في البلدان، وأولاد نسل بني آدم أولادهم
بيدكم أنتم مكلفون بتربية أولاد بشر، أولاد البشر، أولاد بني آدم، اللي أول الأمر أيها الناس، أيها العلماء، أيها المؤمنون، بدكم تعرفوا أول الأمر شو صفاتكم، شو لبسكم ربكم. ولقد كرمنا، لام للقسم، قد للتحقيق. ويقول الحق سبحانه وتعالى ولقد كرمنا بني آدم. ما أحلى كلام الحق، ما شرف اللي الله سبحانه وتعالى يقول لبني آدم ولقد كرمنا بني آدم. تكريم لا يمكن أحد يفسره، والرسول صلوات الله وسلامه عليه هو يعرف أكثر الكل في تكريم الحق لبني آدم. ثم على مراتبهم سائر الأنبياء وأهل العلم يعرفون. أمامهم أول الأمر اللي بدهم يقرروا في المكاتب اللي تعلموا أولاد شو صفته بني آدم. تكريم هذا كلمة اللي ما يعرف أحد لا أوله ولا آخره. عظمة التكريم لا يعرفه أي كان إلا على مراتبهم. الله عز وجل أعطى لحبيبه شيء من شان يعرف في حق تكريم بني آدم، وعلى مراتبهم سائر أنبياء عليهم السلام وأهل العلم يعرفون شيء من البحر كنقطة. التعليم الحق للبشر أم لا؟ أسأل مسلمي عرب أول الأمر، فهمتم شيء؟ ليش الله عز وجل قال ولقد كرمنا بني آدم؟ حققتم؟ معناه أنه لكل إنسان له كرامة عند بارئه. أول الأمر نبي آخر الزمان الذي أنزل عليه القرآن الكريم فتح له من بحور معاني تكريم، وهو ذاك. ثم على مراتبهم هل تعلموا ذاكوا ذوقا حقيقيا أو تقليديا، ذاكوا معنى تكريم الحق.
أوه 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 سبحان الله. هل علمتم مع يوسف سبحان الله، من أين جاي هذا؟ هل علمتم ما عملتم مع يوسف وإخوته؟ سيدنا يعقوب يقول ما هي؟ نعم حق. أخوه. نعم. هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخوه؟ شو علموا؟ العلم بحق سيدنا يعقوب سيدنا يوسف وأخوه أول فتح لسيدنا يعقوب عليه السلام من شدة اشتياق سيدنا يعقوب سيدنا يوسف، مش صورة ظاهرية وجهه مثل القمر ليلة البدر، لا، سيدنا يوسف مش هو بوجهه محبوب ومرغوب عند سيدنا يعقوب أبوه عليه السلام، لا لا، سبحان الله. الله أكبر. ما ظنكم أيها العلماء أزهر الشريف وحرمين الشريفين، ما ظنكم أن سيدنا يعقوب كان أشقان لرؤية وجه سيدنا يوسف؟ كلا، سيدنا يوسف عليه السلام وجهه كالقمر ليلة البدر، لكن هذا هل أنتم تقولون في النهاية في البداية إلى النهاية سيدنا يوسف وجهه ما شاء الله، وجهه يظهر فيه من أثر تكريم الحق لبني آدم ظاهريا لا باطنيا، قد ظهر فيه شيء على وجه سيدنا يوسف. هذا الباب شوي انفتح لسيدنا يعقوب عليه السلام، وقد ظهر له كرامة ابنه خلى سائر أولاده، لكن فيه ظهر تكريم اللي ما ظهر في غيرهم. سيدنا يعقوب كان أشقان لا لرؤية الظاهر سيدنا يوسف، لكن قد ظهر له من تكريم الحق من مختلف الجهات، حتى هو ما تحمل لا إله إلا الله
سيدنا يعقوب عليه السلام. علمتم ما فعلتم بيوسف بأخيه، هل علمتم ما فعلتم؟ هم كانوا 11 إخوة، كانوا كذلك أشقان لأخوه، لكن فتح على والدهم ما فتح عليهم. هذا بهذا السبب جنوا. بدنا نشوف. ثم وقع ما وقع. قل ما فعلتم بيوسف وأخوه. شوي هذيك الوقت على قدر مراتبهم كان أشقانين لتكريم الحق لعباده المختصين كذلك، منهم سيدنا يعقوب بسبب رؤيته ونظره على سيدنا يوسف عليه السلام. هل قد ظهر سيدنا يوسف من نبأ من بحر التكريم أدنى مرتبة اللي ما كان يمكن أي إنسان يتحمله أن ينظر إليه. الله لا حول ولا قوة. إنسان مكرم. هل لقد كرمنا بني آدم. اللي كان يعرف سيدنا رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من تكريم بين المخلوقات. لا أحد عرف أبدا. لا يمكن أن يدرك تكريم إلهي في سيدنا يوسف اللي ظهر سيدنا يعقوب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو عنده تكريم غير تكريم سيدنا يوسف. ولكل إنسان تكريم الحق. ولقد كرمنا بني آدم بأي شيء بأشياء اللي يعملون في الدنيا هذا كلا. أيها الناس، الله يعفو عني وعنكم. قام إخوة سيدنا يوسف من شدة حرصهم لرؤية أثر تكريم عليه، جنوا وقالوا نفدي أرواحنا إلا بدنا نشوف. حتى حصل ما حصل إلى آخر سورة الكريمة. شوي قلوبهم ارتاحوا وسجدوا. سجد سيدنا يوسف سيدنا يعقوب أمه ثم إخوته سجدوا، خروا له ساجدين. 11 أخ نجوم. نعم.
عشقانين على كرامته تكريم سيدنا يوسف حتى سجدوا في النهاية. مش سهل أن ينال الإنسان ما يطلبه، لا، كلا. أيها العلماء، أنتم العلماء تعرفون شيء، لكن الله يعطي لعبده كما يحب يرضى. هذا أمر شيء بسيط. لو طولنا عبارتنا من هذا البحث إلى الصبح إلى الجمعة الجاية ما ينتهي، فإذا نوقف ونريد أن نقول هل يلهم على قلبي اليوم يوم الأربعاء اللي حصل أشياء مؤسف بديار الشام، ولا يليق هذا أن يقع في أرض الشام. أرض الشام كنانة الله، فهذا يطول هذا الأمر، لكن أحب أن أذكر كل إنسان إنهم مكرمين عند ربهم، لا يمسه إلا المطهرون. جسمانية وروحانية مطهرون. مطهر معي. ومن شدة حسد إبليس أوقع هذه الفتن مع أولاد يوسف عليه السلام، وعلى الدوام إبليس عليه ما يستحق، يريد أن يعمل فتنة بين بني آدم هل مكرمين عند ربهم، وأوقعهم في الحروب وأوقعهم في المشاكل بكذبه تركوا بني آدم أن يكرم بعضهم بعض، لأن الله عز وجل كرم بني آدم، وأن يكون حاصل أشياء هل لا يرجى وقوعه. اليوم حصل أشياء في ديار الشام آسف، لكن معاني عميقة يظهر أشياء بكل وضوح يظهر. نرجو الله أن يصحح بني آدم أفكارهم وخطواتهم بعضهم لبعض، وأن يكرم بعضنا لبعضنا بتكريم اللي كرمنا ربنا جل وعلا. وألف الصلاة ألف السلام على رأس رسول الله، رسول عرش الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. فمن الله التوفيق، الله يصلح الأمور. نرجو الله أن يكون قريب العهد.
فاتحة.